شوفوا يا جماعة هذا جنون الرسم على الحيطان، شوفوا الروعة والإتقان والجمال. هذا الجدار تحت نفق، تحت بنايات هون بالسويد. شوفوا الرسم، شوفوا الرسام المبدع، شوفوا شوفوا شوفوا. مايكل جاكسون. شوفوا الإبداع، شوفوا شوفوا شوفوا. إلفيس بريسلي. شوفوا شوفوا الرسمة هون على الباب، الروعة. كتابات طريقة رائعة. شوفوا. والله جمال وسحر ما بعده سحر والله. شوفوا. والله لا تنسونا، اشتركوا بالصفحة وفعل زر الجرس واكتب لنا رأيك بالتعليقات، واتمنى الدعم لصفحتي. شوف.